نعمة وخير الزوار اليوم، نعمة. احنا من الحسين ما عندنا وسيلة. شنو قدم لك الحسين؟ كل شيء يعني اتوقع دمي ولحمي شعري اولادي زوجتي خيري رزقي، الهواء اللي اتنفسه الحسين. وهسه كمان مثل ما جاي يشوفون العمود والكرز والبقلاوه والطاطلي، راجعين حجي موفقين ان شاء الله. الله يوفقك، كل شيء تريده موجود. بالسلامة، لا تنسانا بالدعاء، اسالكم الدعاء حجينا، اسالكم الدعاء بالسلامة ان شاء الله. كل شيء من الحسين، يعني شو اوصف قليل، خير من الله. شلون واحد غرقان ويطلع من بحر هيك طلع الحسين، الله شاهد ورسوله. نعطيها للاطفال، هاي راحت عطشان. الاطفال عبد الله رضيع وسكينة ورقية. هاي العمر فلسيا ما يسوى بلا حسين، وبلا الناس ما يوصى. بلا حسين، اي والله بلا حسين. بالسلامة على راسي يا حبيبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله واهلا وسهلا بكل زوار مكتبة الحسين. اليوم تغطية خاصة ومميزة لموكب اهالي الزوار وتحديد اهالي منطقة المنسية، واللي يكون على شارع عبد الله عويس. تعالوا خلينا نشوف الخدمة ولا نشوف الاجواء بهذا الشارع، خليكم ويانا وتعالوا. اليوم انا بشارع عبد الله عويس اللي اكثر اهل الزوار يجون من عنده، راح للموكب مسوي مجلس على ارواح شهداء المشاية اللي توفوا بالهافه. طبعا المجلس من تقديم الشيخ سجاد الشريفي، واحد من وجهاء الزبير وشيوخ الزبير وطلاب الحوزه. عليه قال إن لقتل ولدي الحسين حرارة في قلوب المؤمنين. طبعا بعد المجلس يصبون وجبة العشاء للمعزين، هذا هم أهل الزوار ما يفوتون هذا الشيء، بكل مجلس لازم يصبون عشاء. ما شاء الله جو الزوار، جو الزوار. باجوين إن شاء الله، باجوين بالسلامة. بالسلامة إن شاء الله، بالسلامة. أسألكم الدعاء حجينا، أسألكم الدعاء بالسلامة إن شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. طبعا اغلب الزوار من اهل الزبير، والشباب هنا محضرين انواع الحلويات والخدمة القصريه. لا تنسونا بالدعاء شباب، بالسلامة ان شاء الله، بالسلامة. كل شيء موجود، ماي، لبن، حلويات، كل شيء تريده موجود. بالسلامة، لا تنسونا بالدعاء. لا تنسونا من دعاكم شباب. شوفوا الشباب شلون مرتبين بالساعة حتى الزاير منين ما يعجبه ياخذ، وهنا الماي واللبن موجود ما شاء الله كلها خدم. عليكم بالعافية، هنيئا لكم هذا الخدم. هذول كلهم خدام الموكب، وهذا الخادم حلو، عمو تتاكل توزع. راجعين حجي موفقين ان شاء الله، الله يوفقك ان شاء الله ويديمك لخدمة الحسين. عليكم بالعافية. ما شاء الله الزوار اليوم خير من الله، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. كل شيء موجود للزائر. بالسلامة الزوار، تنسونا من دعاكم. ما شاء الله ما شاء الله، بالسلامة على راسي يا حبيبي. اتشرف بك. هذا الحلو يوزع العنب للزوار. ماجور ان شاء الله حبيبي، ماجور. عليكم بالعافية. هلا عمو، هلا، وين صاعد؟ بالسلامة حبيبي، بالسلامة. نعمة وخير الزوار اليوم، نعمة. طبعا هذا الشارع عبد الله عويس أكثر الزوار يجون عليه. بالسلامة زوار. عدلين اخوتي بهذا الحال ويسمعون صوتي. موتمنا بطفلة تستيقظ. بالسلامة بالسلامة زوار، لا تنسونا من دعاكم. بالسلامة بالسلامة حبيبي. جابتها عم ابوك الحسين مو هنا. ما شاء الله ما شاء الله. يقول على صوت. شوفوا لي ذول الحلوين شلون جاي يخدمون الحسين عليه السلام. ما جايين عمو؟ ما شاء الله ما شاء الله، اطفالنا تخدم قبل كبارنا بطريق الحسين. لا جاي يسوون همبرجر للشباب ما شاء الله. ما جاي ابو الحسن؟ ما جايين ان شاء الله. طبعا تو خلصوا من الحميسه ورجعوا يسوون الهمبرجر حتى يوزعونه للزوار وللخدام. عظم الله اجرنا واجوركم ان شاء الله. جزاكم الله خير. شيخنا احنا بالبداية نريد نتعرف نبذه بسيطة عنك. انا سجاد رحيم حسين شريفي، طلبة العلوم الدينية في مدرسه الامام الصادق عليه السلام منذ سنة تقريبا 2010 والى يومنا هذا. الزخم الحسيني والمليوني الزاحف هذا، فاحنا حابين منك توجه لنا رسالة للشباب وللبنات اللي بطريق الحسين. والله اولا موفقين لكل عمل خير، وأفضل عمل خير ممكن الإنسان يقدمه في حياته هو السعي إلى أبي عبد الله الحسين صلوات الله وسلامه عليه. بالنسبة نصيحة للشباب بالخصوص، الشباب أولا الالتزام بالصلاة، اثنين تأدية حقوق الناس، ثالثا الاهتمام بالأخوة والصداقة واستعمال الكلام الطيب، عدم التنابز بالألقاب، عدم الضحك في الطريق. هذا بالنسبة للشباب. بالنسبة للنساء، من كانت متزوجة فلا تخرج إلا بإذن زوجها. للمرأة اللي بدون إذن زوجها هذه مشكلة، اللي ما يصير تروح للمشي ما يصير تروح بدون ما يتزوج. بدون إذن زوجها. نعم، زين. لابد أنه تستحصل إذن زوجها بالبداية. هذه من كانت متزوجة. ومن كان لها أب مثلا، مو متزوجة ولكن لها أب، فلا تخرج من بيتها إلا بإذن أبيها. ما يصير أنه المرأة أنه تخرج بدون إذن أبوها. هذه واحدة. الشغلة الأخرى أنه لابد أن يكون مع النساء رجل، لابد يكون مع النساء رجل. وإذا طلعت النساء وحدها يعني لوحدها هنا راح يسبب لنا عدة أمور. يعني المرأة معرضة، أنه الإنسان هو اليوم الشاب معرض، لكن الشاب مو مثل المرأة. الشاب أنه أفرض أنه الشاب يعني يواجه كثير من المشاكل، لكن يقدر يتصدى لها. أما المرأة لا، المرأة يعني إذا تصاب بشيء قبل مثلا تتخذ وسيلة البكاء، خلاص إذا تبكي بعد ما تعرف تتصرف. بالضبط. فلا بد تكون مع النساء اكو رجل. شيخنا سؤال، لو كانت السيدة زينب من بين الزائرين المتجهين إلى كربلاء، شنو نقول لها؟ سلام الله على الحضر. واقعا مستحيل أن نتصور أو نصل إلى تلك المرحلة، يعني حتى بالخيال بالتصور ما راح نقدر نوصل إلى أنه لو شاهدنا السيدة زينب شو راح نسوي؟ الجواب هذا عند الامتحان يكرم المرأة ويهان، يعني ساعة الساعة ما ندري. أحسنتم شيخنا. شنو قدم لك الحسين؟ كل شيء. يعني اتوقع دمي ولحمي شعري اولادي زوجتي خيري رزقي، الهواء اللي اتنفسه الحسين، كل شيء من الحسين. ما شاء الله. ولو كثرت اسئلتنا بس احنا لا طبيعي. يقول لك جالس العلماء. الله يسلمك. شيخنا لو كانت لديك كاسة ماء واحدة وكنت بالطف، من راح تعطيها؟ والله انا انطيها مثل ما انطاها الحسين عبد الله الرضيع. عبد الله الرضيع. بارك الله. لان الحسين كان همه اخر همه، قال لهم هذا الرضيع اذا تخافون الماء يجي يوصل الي وانا اشربه، اخذوا الرضيع، اسقوه انتم، اسقوه ورجعوا لي مثلا. فعلا. واقعا انت هم ايضا جزاك الله خير. هذا التوثيق اللي جاي نشوفه على وسائل الاعلام، وهذه اليوم ما وصلت لنا احداث كربلاء الا عن طريق الاعلام، وما بقي انه للحسين صدى سوى بالاعلام. اليوم احنا ضرورة يعني دينية انه الاعلام يكون يسلط. لذلك اذكر فد موقف لاحد العلماء عندما يدخل عليه احد الاشخاص يقول له انشر، قال له اذا كان موكب ابوك لا تنشر، بس ما طول موكب الحسين انشر. نعم. ليش؟ توثيق القضية. في اكو نشر كفر، نشر عري، نشر اكو ناس تنشر فسق، احنا ننشر دين. نعم. الحسين دين. واحنا نرجع ونقول احنا غير حسين ما عندنا وصية. احنا غير حسين ما عندنا وصية. جزاك الله. شكرا جزيلا لك شيخ، وشكرا لوقتك. يا عباس الله يحفظك، جزاك الله. احنا غير حسين ما عندنا وسيلة، وذنوبه هواي جفتها تجيله، وغدا يبدو لنا سدا منيعا، هذه آراؤنا فيه جميعا. احد رواديد اهالي الزبير الملا حسن الشويلي، جزاك الله ملا. الله يعطيكم العافية. ان شاء الله. الله يخليك، الله يوفقك. والله انا احب صوتك، دائما احب اسمع لك. ادعو روح لك. اريدك تسمعنا فد شيء للخدمة لطريق المشاية. والله بما ان احنا في طريق زوار الحسين وخدام الحسين، وهنيئا للجميع، كل يعمل على شاكلته، والله يعطي العافية ان شاء الله للجميع. نقول حسين بخدمتك صارت حياتي، مو تنسان اذا تقرب وفاتي. حسين بخدمتك صارت حياتي، مو تنسان اذا تقرب وفاتي. مولاي كارس عين خيرك وانا ايش عندي غيرك، تارس عيني خيرك، وانا ايش عندي غيرك، حسين بخدمتك صارت حياتي مولاي. يا ابا عبد الله. العمر فلسين ما يسوى بلا حسين، وبلا الناس ما يوصل. بلا حسين. العمر فلسين ما يسوى بلا حسين، وبلا الناس ما يوصل. بلا حسين، اي والله. بلا حسين صار سنين مولاي حسين يا حسين يا حسين صار سنين انا متشلب بالحسين، ومن حسين ومن حسين متروسايات ايدي يا ابا عبد الله. احسنت ولا احسنت. الله يعطيك العافية. اي والله، الله يخليك. بارك الله فيك. الله يحفظك حبيبي. ولا قبل لا نختم حاب اسالك سؤال. انا خاطر. شنو قدم لك الحسين؟ الحسين كل ما لدينا من الحسين، الحسين كل شيء. الحسين شنو اللي قدمه لك انت بالذات اليوم؟ انا كل شيء قدم لي، بس احنا يعني فد امور احتفظ بها كثير، احتفظ بها، لكن الحسين يعني ما ادري ايش اقول لك، يعني منين ابدا وين انتهي، حتى لا تكون مغالاة. واقع الحسين قضية الهيه، هو انطل الله عز وجل كل ما يملك، فالله عز وجل اكرم من كل كريم، فاكيد ينطل الحسين. فاحنا ما نتعجب، وصلنا مرحلة في كرامات الحسين ان كل واحد، هذا فلان يقول شافه مريض، هذا يقول الحسين اعطاني فلوس باليد، هذا يقول اعطاني فعلا هذا الشيء جاي. والله انا ما نتعجب من هذه الامور على كثرتها، يعني على كثرتها صارت شيء. فالحسين كل شيء اعطاني، وانا اكو امور ما اقدر افصح عنها، فكل شيء الحسين اعطاني، عافية، فلوس، خير، كل شيء. شكرا لك، شكرا. الله وسهلا بالزوار الحسين، حياكم الله كل هلا. شوفوا هذا رايه وصلت لنا. يا الله يا الله. السلام ان شاء الله، السلام. اغلب الزوار هم من اهل الزبير بهذا الشارع، لان هذا الشارع يودي على القرى مباشرة. السلامة السلامة حبيبي قلبي، الله يحفظك ان شاء الله. حياكم الله شباب. ما شاء الله ما شاء الله. السلام ان شاء الله، الف سلامة الف سلامة وياك. اهلا وسهلا زوار ابو علي. هذا هنا الخادم يرش عطر للزوار. هسه راح يوزعون رقي. ماجورين عمي، موفقين ان شاء الله. ان شاء الله يخلص شيء وزعوا شيء ثاني. وهذا خدام الموكب، بارك الله فيهم. ماجورين ان شاء الله. نلتقي ويا الحجية ام محمد، وحده من اهل الزبير، حجياتنا الحظ والبخت. حجية قواك الله. الله يستر عليك. ماجورين ان شاء الله، موفقين. الله يحفظك ان شاء الله. ايش صار لكم بهذه الخدمة حجية؟ والله خير من الله رب العالمين، الله ممدد هذا الخدمة، خدمة الامام الحسين. ايش قد يعني تقريبا ايش قد صار؟ تقريبا هاي هي من العام والسنة، ان شاء الله التوفيق اكثر واكثر. يعني كنتوا داخل الزبير وهسه طلعتوا؟ كنا داخل الزبير، اي، بالنجف وكربلاء، وان شاء الله وين ما سفره الحسين ممدوده. واحنا الساعة هسه ب 11:30، شو ما زيك تخدمين الحسين؟ صدق كذي خدمة الحسين تعوض؟ لا والله ما تعوض. زين حجية، هو شنو قدم لك الحسين؟ شنو قدم لك حتى تقدمين لك هذا؟ قدم خير من الله. اولا الستر والعافية، واحد الله معطيه اسمه صحة وعافيه وطولة عمر، وان شاء الله نستمر على هالخدمه هاي، قوة الله واهل البيت. زين لو قلت لك اوصفي لي الحسين، راح تقدرين توصفينه؟ الحسين رحمه من رب العالمين، الله اعطانا اياها. يعني يجوز ما نعطيها لكل واحد، بس ان انا اتوقع بس لي اشوفها واشوف الامام الحسين هاي اللي نقدم لي اياها. انت كنت مالك الطف. اي. يعني كنت بيوم المعركة. اي. وعندك كاسه ماي وحده. نعم. المن تعطيها؟ نعطيها للاطفال، هاي راحت عطشان. الاطفال عبد الله الرضيع وسكينة ورقية، هاي الاطفال راحت عطشان. ما شاء الله، شوفوا الشيبة المباركة شلون جاي يقصر رق بيده ويوزعونه يطلعونه للزوار طريق الزائرين. هنيئا لكم ما شاء الله. طبعا الخدمة بهذا الموكب ابد ما توقف، رفعت راس اهل الزبير وبارك الله فيكم. نلتقي الان ويا الحاج او الاخ ابو سجاد ان شاء الله يحيي الحج، متعهد ومتولي هذا الموكب الحسيني. السلام عليكم. وعليكم السلام، حياك الله. ماجورين ابو سجاد. بعد قلب الله يحفظك. موفقين، عظم الله لكم الاجر. الله يستر عليك، الله يحفظك. ابو سجاد، انتم على طريق المشايه جدا، صح؟ احنا نخدم تقريبا من 2008 2009، بس كان على ذاك الطريق، على شارع الزبير، ذاك الشارع اللي بصف الشط. النقطة الدالة مالتنا هاي الشبكة مال البرج مال الانترنت. البرج مال الانترنت ومال اي مال الكهرباء. يعني انتم من 2008 كنتوا على طريق 2008 الزبير، 2009. شارع الزبير. 2008 2009. وجيت لنا بهذا الشارع يوم ايش قصة؟ كان الموكب اسمه موكب خدمة المشاية للأخوة حيدر ندير الله يرحمه، وحسين شلش، كامل أبو علي، وبقية الأخوة اللي ما أذكرهم يعذروني. يعني هسه حاليا موكبهم ببداية الجسر. خوش، انت تمام. طلعت وحدك هنا؟ أنا طلعت بوحدي بهذا الموكب، أنا وأولاد منطقتي. الزبير. ولد الزبير. ما شاء الله، بارك الله بكم. زين، هنا شلون الدوام الخدمة هنا عندكم من يا ساعة ليا ساعة؟ والله تبدي هي بالستة المغرب تمشي الناس، بس بالنسبة أنا عندي على قولتهم كادر إخواني يجون بثنتين الظهر. خوش. يجيبون ماي وثلج ولبن ويبلشون يبردون بيه على مود من نجي احنا بالستة العصر، يعني هم يجون يتحملون الحرارة مالت الظهريه وهاي والتعب. يعني الساعة بالثنتين يجي الموكب هنا؟ بالثنتين. لا تبريد ولا اي شيء يعني؟ بالثنتين يجون يجيبون ثلج وماي ولبن يجهزون لنا اياه للسته، يعني احنا من نجي بالسته نجي نلقاه بارد. تبغى الخدمة للسته الصبح. ما شاء الله، يعني للستة الصبح بحكم انه الجو حار والناس تمشي بالليل. اي والله يجون الظهر. زين ابو سجاد، وصف لي الحسين، شلون توصفه اذا قلت لك وصف لي؟ والله ما يتوصف الحسين، شو تريد توصفه يعني؟ كل شيء توصفه قليل، يعني ما ينوصف. زين، شنو قدم لك انت بالذات اليوم ابو سجاد؟ اليوم الحسين شنو قدم لك حتى تقدم له ولدك وولد عمك واخوانك كله بهذا الموكب الحسيني؟ والله بالنسبة لي انا يعني قدم لي اكثر من ما اتوقع، رزقي والجاه بين الناس، كل شيء من الحسين. يعني شو اوصف قليل، خير من الله. شلون واحد غرقان ويطلع من بحر هيك طلع الحسين، الله شاهد ورسوله. منكم هذا الخدمة. عندي طبعا كلمة اخيرة، انا اشكر كل الداعمين ويانا بالموكب وكل اللي مشاركين، ويعني هذا الموكب وغيره بقية المواكب لو ما تدعم الناس، اكو ويانا ايادي خفيه يعطيك بدون ما يقول لك، يدعمك بدون ما يقول لك يعني. بارك الله بيهم. والله طال العظيم عمركم ان شاء الله. ذولا انا جزاهم يعني الله خير. اقدم لهم كل التحية. بالسلامة بالسلامة ان شاء الله. انت صرنا الدعاء حبيبي، تاج راس. حيا حبايب حبايب، حياكم الله. لا ما كن لا نوم ولا تعب، طريق الحسين ماكو لا نوم ولا تعب. بالسلامة ان شاء الله. ما شاء الله، هنيئا لكم. شوف شلون تلقوا الزوار، شوف ما شاء الله. شوفوا هذا رايه، ما شاء الله الزوار جاي يزيدون. شوفوا ذول الزوار نزلوا يرتاحون، وواحد جاي يدلك للثاني ويسوي مساج للثاني. والله هنيئا لكم. هسه الساعة بالوحدة، وشوفوا الشباب ظلوا يطلعون فواكه وحلويات، ما شاء الله. هنيئا لكم وعاشت ايدكم. هذا الميز راح ينزل هنا بالشارع للزوار، واللي يحب ياخذ وش قد ما تريد ياخذ. وهسه كمان مثل ما جاي يشوفون العمود والكرز والبقلاوه والطاطلي والمشمش الكربلائي، بس شوفوا لي بسم الله ما شاء الله. وهسه نزلوا للشارع يعزبون الزوار حتى ياكلون من خيرات الحسين. اهلا اهلا اهلا، حياك الله حبيبي حبيبي، ان شاء الله. حياك الله، اهلا بيك. هذول الشباب متابعيني خطيه تسلموا علي، الله يحفظكم ان شاء الله. بالسلامة بالسلامة، الف سلامه الف سلامه. بالعافية عمي، بالعافية، الف عافية، حياك الله. اليوم ماكو نوم، اليوم للصبح. بالعافية بالعافية بالعافية. يلا وانتظر، لا تقلب على الناس، وانتظر. بالسلامة، ادعي لنا وياك حبيبي، بالسلامة حبيبي. هذول خدام الحسين طبعا، هذول الشباب الواديد، هنيئا لكم الخدمة. بالسلامة بالسلامة ان شاء الله، الله وياكم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حياك حياك، بالعافية حبيبي، الف عافية، اهلا وسهلا. ما شاء الله، بالسلامة ان شاء الله، بالسلامة. يا الله. انا اول واحد راح يجاوب العصير، راح يوزعون عصير طبيعي مال مشمش للزوار. عاشتكم عاشتكم. هو خلص على المعازيم هسه. شوف ابو العصير لقى الزوار قاعدين، جاهم يركض، بس حتى يصبرهم. هذا وين يوزع لبن؟ ما جو حبيبي، ما جو. شكرا لان كملتوا الفيديو الاخير. لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس الاشتراك.